تريدوني ابقى دغري، هذا طرحكم بالشقاقي ترى مل من افلامكم. هي هذه الصداقة، هي هذه الاخوة، لكن روح من بعد ما كنت الجرح يدور. انتم اكثر ناس اللي اعتبرتهم اخوتي، انصدمت يوم صرفت قلبي وطلعت مصلحتي. ليش كل هذا على متفنس مرات؟ ليش نسيت الماضي بلحظة بدون اسباب؟ فكر باللي سويته ترى راح تطلع غلطان، بس اسمح لالعابك هذه ما راح توصلك لمكان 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 لمكان. اقولها فات الاوان، فات الاوان، وهذا شان تغييرك. صداقتي يمك ولا شي ما دام لسه حقي من تفكيرك، من تفكيرك، من تفكيرك. رايدك فكر بهالدقايق وقول لي شنو تعبيرك. اخوة بعد ماكو، صداقة بعد ماكو، عاد هذه دنيا وقفوا عليها السلام. يا شقاقي البس ترى مصلحتهم فوق الكل، اصلا ما عادتنا وتنسى وتتعب بالكلام. اخوة بعد ماكو، صداقة بعد ماكو، عاد هذه دنيا وقفوا عليها السلام. يا شقاقي البس ترى مصلحتهم فوق الكل، اصلا ما عادتنا وتنسى وتتعب بالكلام. ماكو قوة بهذا الزمن، الدنيا كلها مصالح، صدقني راح تصعد اذا كنت وقودك جارح. تعلم وتنصح وتالي كله بح، لو كسر بيهم كان الكل قال لك انت صح. كنا قبل ايد بايد كانت لمتنا حلوة، هسه اخي بيع اخوه وطاح ضيقي قوة. يصعد واحد لا علم لا فهم لا هندسة، حمار ابن حمار وكل كلامه مرة بهالوسه. لا تحسد يا شقاقي ترى نبقى احنا الاصل، من بعدنا الراب العراقي صدقني راح يعسل. ارجع اصل بالموضوع واقول لكم كافي بس، احنا كلنا خوان، ايش وقت واحدكم راح يحس؟ وقت اللي تغنون ويا اعدائنا وترفعون لهم، قبل تتوسلون حتى احنا نوقف بوجههم. على العموم احب اقول لكم انتم وياهم لو مستوى، شقاقي ونايزي دوم احنا قوة. قوة بعد ماكو، صداقة بعد ماكو، عاد هذه دنيا وقفوا عليها السلام. يا شقاقي البس ترى مصلحتهم فوق الكل، اصلا بعدتنا وتنسى وتتعب بالكلام. اخوة بعد ماكو، صداقة.